ماناش طالبين بالماده 102، انا طالبين بالماده 2019، تاع 2019 هذه تاع الشعب، الشعب هو اللي يحكم، ماشي مادة 102 هي اللي تحكم. يا السراقين يا ولاد فرنسا، روحوا تروحوا، الشعب خلاص y en a marre منكم، ياك اسمعوا، الشعب هذا فاق لكم يا اللي ما تحشموش. رديتوا ثراري صغار يبيعوا كسره في l'autoroute، الطفل تاع 4 سنين راه يبيع كسره، ما تحشموش، راكم تمدوا الكمية لفرنسا. حنا ما نخافوا حتى واحد، ni فرنسا ni الامريكان ni والو. حنا اصبروا اصبروا اصبروا، احنا نخافوا غير من ربي سبحانه، خلاص. اسمعوا، هذا الشعب اصبر لكم 20 سنه، صبر لكم 20 سنه، donc خلاص الشعب هذا ما يسكتش حتى يبان حقه وتروحوا. احنا ما نستعرفوا ni بفرنسا ni بوالو. كاين message نوصلوا اليوم، ال message هذا راه عندها 3 jours. كنت في une ville، ما نسميش la ville باش ما نديرش حاجة ماشي مليحه، شربت قهوه، سمعت واحد ال jeune قال له الجيش الشعب ماشي خوا. قلت له لا لا وليدي، قلت له c'est pas comme ça. علاش؟ قال لي القايد صالح دار. قلت له الجيش ماهوش قايد صالح، الجيش راه حاجة عظيمه، الجيش راه خط احمر، attention تسمعوا في الجيش. القايد صالح كي يلحق الوقت يتبدل ما يهمناش، الجيش واحد ما يسمح فيه ونثمنوا هذا الاخر، وحنا ماذا بينا كاع يقلعوا. وشنو كاين حاجه، نروحوا بالعقل يا جماعه، attention les propos هذوك تاع الاخر، روحوا غير بالعقل وان شاء الله نلحقوا ونرحب بربي سبحانه. وشنو نكونوا متوحدين و les slogans دائما يكونوا عاقلين، والجيش الشعب خوا خوا. جي. أنا مواطن جيت من ولاية برج بوعريريج لمساندة الحراك، لمساندة إخواننا هذو اللي راهم تعبوا من هذا النظام الفاسد. جينا لاجئين، نرجو من الله إن شاء الله يستر بلادنا. جينا بالورود، لا مش كما قال أويحيى تبدا بالورود وتنتهي بالحرب، احنا تنتهي ان شاء الله بالورود ويروحوا كاع، يروحوا كل، رانا كرهناكم، رانا عيينا، هرمنا، ها خلاص من اللي زدنا وحنا لقيناهم من لهنا، هرمنا هرمنا، شعرنا شاب، خلاص تعبنا تعبنا، y en a marre y en a marre، يتنحيوا كاع وبربي ان شاء الله ما عنده ما بقى لهم. وما تخافش يا الشعب، الى الامام، تحيا الجزائر وذو المجد والخلود لشهدائنا الابرار. ديرونا لجان.